الرحمن الرحيم. النهارده هنعمل فراخ مشويه بخلطه حلوه وخفيفه وان شاء الله طعمها هيعجبكم. انا معايا هنا فرخه وزنها 2 كيلو. انا مقطعاها 8 حتت، مقطعه الورك جزئين والصدر جزئين عشان ايه تبقى سهله في التحمير معايا وفي السوا. دي فرخه، ومعايا هنا دولت حبايتين طماطم، ومعايا فصين توم، ومعايا بصلتين مقطعهم مكعبات صغيره، والثوم مقطعه حتت صغيره، ومعايا قرن فلفل كبير مقطعه قطع صغيره. دي الخضروات الموجوده معايا هنا للتوابل. معايا هنا معلقه صغيره ملح، معايا نص معلقه سكر، معايا ربع معلقه فلفل اسمر، معايا الزنجبيل البودره بيدي طعم حلو قوي للفراخ، ومعايا هنا نص معلقه صغيره قرفه، ومعايا هنا نص معلقه بابريك اللي هو الفلفل الاحمر الباودر اللي هو اللي مش حراق اللي مش شطه، ده ايه فلفل احمر بس. دي التوابل اللي معايا، ودي الفرخه، وهنشوف هنعمل ايه مع بعضين. حطيت هنا صينيه على النار فيها معلقه زيت كبيره ومعلقه كبيره من الزبده، وهنبتدي الاول نحمر فيهم الفراخ. طبعا انا مستنيه الزبده تسيح وتسخن مع الزيت، وهبتدي احمر الفراخ. هرش بقى على الفراخ حبه بسيطه من التوابل اللي عندي دي. طبعا عندي فلفل وملح، هديها بس رشه بسيطه كده من الملح ومن الفلفل للفراخ، وهبتدي طبعا لما يسخن الزيت والزبده احمرهم فيها، وبعد كده هنشوف ازاي هنعمل ايه مع بعضين. بس انا طبعا ده وقت ايه مستنيه الزبده والزيت يسخنوا مع بعض. انا هنا بعد ما حمرت الفراخ حطيتها في صينيه فرن، وعندي هنا طبعا خلطه الخضار بتاعتي اللي هي البصل والثوم والطماطم والفلفل، حطيت عليهم معلقتين كاتشب، دول بيدوا طعم حلو جدا للفراخ. وعندي هنا التوابل اللي انا خلطتها مع بعضيها اللي هي القرفه والسكر والملح والفلفل الاسمر والجنزبيل، هنحطهم بقى كلهم على الخضار ده، وهنديهم تشويحه مكان ما عملنا الفراخ. هنديهم تشويحه بسيطه جدا مكان ما عملنا الفراخ. طبعا الفراخ هينزل منها فت كتير، هنحوشه السمنه الكتيره اللي احنا حطيناها والزيت وكمان الفت بتاع الفراخ، فطبعا حشت منه شويه. هحط بقى الحاجات الخضار بتاعتي دي كلها مكان التحمير ده، هديهم تقليبه بسيطه خالص، وبعد كده هنضيفهم على الفراخ وهندخلهم الفرن. القرفه والسكر بيدوا كرمله للبصل وبيدوا طعم جميل جدا مع الفراخ. هنقلبهم كلهم مع بعضهم ياخدوا تشويحه صغيره كده، وهنروح مدخلينهم كلهم الفرن لحد الفراخ ما تتم السوا بتاعها. التوابل دي جميله جدا، مش قادره اقول لكم الريحه عامله ازاي كده. خلاص هي خدت ايه تشويحه بسيطه على النار. هبتدي اضيفها كلها بقى الخلطه دي على الفراخ وهدخلها الفرن، ونشوفها مع بعضين ان شاء الله لما تطلع من الفرن. اهي صينيه الفراخ معانا، ويا رب كلكم تجربوها وان شاء الله يا رب تعجبكم كلكم ان شاء الله.